وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ احنا النهارده بقى نعمل كنافه، والحاجه اللي هتعملها لكم ماشي. بتحايل عليها بقالي كام يوم، يما اسهري معايا، يما اطلعي معايا، مش راضيه تطلع معايا. ينفع كده يا حبايب قلبي؟ فقلت لها والله العظيم انت تعملي لنا الكنافه بايدك النهارده. وزي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، السمنه بتاعتنا ديت سمنه الجنه، هي على سمنه بلدي اللي هي البقر اللي انا مسيحاها معاكم يا حبايب قلبي في اول يوم رمضان اهي. والكنافه بقى بتاعتنا هتبقى حاجه تانيه من ايد الحاج باذن الله كده اهو. زي ما انتم شايفين كده اهو. بتحط اجيب لها الفرشه، مش هترضى تعمل بيه. استنى ما اجيب لك الفرشه واجيب لك حته سمنه بلدي. يا حبايب قلبي امي مش كانت راضيه تعمل بالفرشه، قلت لهم ما بحبش الكلام بتاعكم دي. جبت لها اعمل الا بايدي. لا ايه تعمل بدك، الناس بتشوفنا. جبت لها الفرشه وجبت لها حته سمنه بلدي كمان اهي عشان تبقى حلوه. قلبانه. طيب ماشي، حط بقى انت اللي بتاعك ده. هفضلها بقى يا دكتور شو استنى انت تعملي بقى ايه؟ شاطره يا ام هتبقى مسقفه يا ولاد، خلي بالكم. هيجي منها. اكتبوا لنا بقى في التعليقات يا حبايبي لو عاوزين الحاجه تظهر في الفيديوهات، او تعمل لكم محشي ولا تعمل لكم حاجات من بتاعت ايام زمان ديت. اكتبوا لي وانا اخليها تعمل لكم اللي انتوا عاوزينه كله باذن الله. والله يا ولاد الكنافه بتاعت امي بتبقى حاجه ثانيه، مش عشان امي يعني بشكر فيه. انت هتشوفوه. كانت الاول والله العظيم يا ولاد كانت بتعملها لنا في اللحوقي، وكانت بتعملها لنا على البابور واحنا قاعدين، وكانت تقلبها، كانت بتبقى حلوه قوي. هات نايت، حط نايت عشان تفضي بقى. وكانت بتبقى حلوه قوي من ايدها والله العظيم، بتخليها طريه وحلوه كده. اتفرجوا اتفرجوا يا ولاد، بالراحه يا حاجه هتوسخي الحصير. اهو زي ما انتم شايفين كده. هتبقى كتير يما؟ لا هتبقى حلوه. الصينيه وسع. ماشي، تسلم ايدك يا حاج. ايوه حط. اكتبوا لنا بقى يا ولاد، انتوا بتعملوا الكنافه بتاعتكم زي ما احنا بنعملها بالطريقه كده ولا ايه؟ ماشي يا حبايب قلبي، اهم حاجه التعليقات. انتوا عارفين بحب التعليقات بتاعتكم، بقعد اقرا فيها كتير عشان اسمع الحاج، هقراهم لها تعليق. اقول لها شوفوا بيقولوا لك ايه. ايوه يا صلاه النبي صلاه النبي. حبايب قلبي تك عليها بقى شويه كده اهو. شوفوا الحاجه كان ماخدها لكم ازاي اهو. شاطره يا حاجوب. ما خليك في الاخر خالص. طيب ماشي، خدي بقى السمنه اهي. انا كنت بتعرف مين اللي معلم امك يا ولد اهو. كنت عاوزه افضي السمنه في الطبق وقالت لا سيبها كده، البخل البساطه احمد. يا دوب علبه سمنه. ماشي شفت الصينيه عليك شويه عشان ما تضيعوش. ماشي يا حاج، انت الشيف الكبير النهارده واحنا ايه شغالنا المساعدين بتوعك. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي، واللي لها ام ما تتحرمش منها ابدا، وربنا يخلي لكم امهاتكم كلكم يا رب كده، واجعلوا شهر كريم عليكم وعلى امه محمد كلها يا رب عليه الصلاه والسلام. واجعلوا شهر كريم عليكم كده وشهر مبارك عليكم يا حبايبي. الحاجه كده بتحط السمنه زي ما انتم شايفين اهو كده خلاص. هات ايش السوداني. اتفضل. مش هتقطع الفروخ شويه؟ لا عشان ما تتحرقش. ماشي بس استنى. طيب ماشي. زي ما انتم شايفين كده اللي احنا لسه سويناها عشان ريحتها طلعت. هتمثل ولا عشان ستك اللي عاملاه؟ ماشي يا عم الحاج. زي ما انتم شايفين كده بقى ايه 100 ولا فراخ الجمعيه على رأي المثل. اهو صينيه كنافه لوز اللوز. اكتبوا لنا بس في التعليقات كده يا حبايب قلبي، انتوا عاوزين الحاجه تعمل لكم ولا ايه؟ وانا اخليها تعمل لكم اللي نفسكم فيه كله. هي شاطره يعني وبتعرف تعمل كل حاجه. بس يا محمد، بس يا حبيبي. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي اهو كده. حطت الرقه اللي فوق. استني اما الف لك الصينيه. لا بدها حد يقف كده. استني وانا اعمل معاكي بس. كم مخي. ما انتش عاوزاني اعمل تعملي انت؟ كم مخي امك برك على الركبه. لا برك انتوا كم مخي. كده بقى يا حبايب قلبي وجهه نظرها ايه؟ انت تتك عليها كده علشان تبقى ماسكه بعضها وطلع معاك ايه مكبسه وحلوه اهو. عشان كده ما تبانش زي ما انتم شايفين كده.
كده ماشي. تمام كده كمخت يما وحلوه اهي. الزبيب اللي تحت عبايه. لا مش هتسيب باذن الله. اهي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده كمخت وبقت 100 100 اهي. يا الحاجه ايه وجهه نظرها ان هي كل ما تكمخها كده تبقى السمنه ايه ماسكه فيها وحلو اهو. هنحط بقى السمنه بتاعتها على الوش ونحمرها باذن الله زي ما انتم شايفين كده، وهنطلعها برده نسقى الشربوط بتاعها ونقطعها مع بعض بس اما الحاجه تخلص السمنه بتاعتها كلها زي ما انتم شايفين كده. هنقفلك الصينيه بس احنا مش بنحب السمنه بتاعتها تكون كتيره قوي عشان تبقى خفيفه وتبقى طعمها حلو كده. اما بتكون تقيله اللي باكل حته ما بقدرش اكل التاني. ودي في الحروف كده شويه قدامك مفيش خالص. ما تنسوش اللايك والاشتراك بقى يا حبايب قلبي ماشي. اهم حاجه اللايك والاشتراك، واللي مش مشترك مش مفعل الجرس يفعل الجرس ماشي. واكتبوا لنا بقى في التعليقات انتوا بتتابعونا من مصر ولا من بره مصر، واكتبوا كده في التعليقات حاجه حلوه كده للحاجه عشان تتبسط وانا بقراها لها باذن الله. حطهم كلهم بقى وخلاص. حطهم بقى كلهم شويه كده عشان تبقى ايه حلوه كده لا متكمخه والله متكمخه. احنا عارفين يا حاجه ما بجيبكيش حاجه اهو زي ما انتوا شايفين كده. معلش بقى سامحونا لو سامعين صوت شنيور ولا حاجه، الناس جيراننا بيشتغلوا في الشقه بتاعتهم فسامحونا بقى يا حبايب قلبي. احنا هنقوم بقى نسويها في الفرن مع بعض كده ونجيبها الحاجه تحط الشربات بتاعها ونقطعها مع بعض برده باذن الله عشان نوريها لكم الاخر ونوريكم الشكل النهائي باذن الله يا حبايب قلبي. اهي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده اهو احمرت وبقت جميله وزي الفل اهي. هنطلعها بقى الايه لامي بره تسقى الشربات عشان تبقى 100 100. شوفوا بتتحرك في الصينيه ازاي زي الفطيره ما شاء الله اهو. مش عاوزين نغمقها عن كده بقى ماشي يا حبايبي اهو. اللون بتاعها دي جميل وتحفه وزي العسل. اهي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده الشربات بتاعنا اهو زي العسل اهو ما شاء الله، واصفر وجميل ازاي لسه سخنه واللون بتاعها حلو اهو. وامي بقى تسقى الشربات زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. الفها لك ياما ولا تمد ايدك انت؟ تودي فيها كلها الاول عشان وهي سخنه زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي اهو. الشربات بتاعنا اصفر وجميل وزي العسل ازاي اهو ما شاء الله. مكتره الشربات بتاعها عشان احنا بنحبها طريه وتبقى حلوه. ايوه دي كده كنت لسه وهاتي سطر كمان وراها كده عشان تبقى ايه شرباتها كتير وحلو. حطي الحته ده مش عليها خالص يلا. في ناس بتحب الشربات بتاعها يكون خفيف بس احنا بنحبها طريه، تحس ان هي كده يعني طريه شربتها وحلوه كده زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. الحاجه حطت فيها كلها وبتزود لها كمان عشان تبقى حلوه. حطوا بقى اللايك والاشتراك، ما تنسوش اللايك والاشتراك ماشي. وفعلوا الجرس قدامك كده يا حبيبي اول حاجه ماشي. وفعلوا الجرس يا ولاي وحطوا اللايك والاشتراك يا ولاي للكنافه الحلوه دي. يلا بقى كل واحده هتعمل صينيه كنافه كده وتروح تجيب امها تاكل معاها حته او هي او تجيب او تروح لامها تعملها وتاكل هناك. هتفضلها الحلا زي ما انتم شايفين كده بس اهو يا حبايبي ما شاء الله. شوفوا طريه وجميله جدا. هجيبها طريه ما يجيلك ما يجيلك كده اهو. لا ما هي شوف الشربات بتاعها كله شارب فيها ازاي اهو. اهم حاجه بقى يا حبايب قلبي ما تنسوش اللايك والاشتراك وما نيجي نقطعها ماشي يا حبايب قلبي ما يجيلك كده عشان الحروف تشتغل. حاضر هجيبها.
ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك عشان ما اطولش عليكم الفيديو. ماشي، وما اجي اقطعها كده مع كوبايتين شاي هبوروك انا والحاج. اهو يا حبايب قلبي قطعناها بقى كده مع بعض. ماشي، شوفوا شوفوا الجمال وشوفوا الحلاوه وشوفوا العسل اهو. اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده حاجه جميله. وشوفوا من هنا مكانها فله كده. كفايه ان الحاجه اللي عاملاها يا ولاد زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. حاجه جميله الجمال كده. عسل. مع السلامه يا حبايب قلبي.